كبيرة وبتنسي كل اللي انحكى هون، وكمان لازم يضل محبوس. لازم تنسي كل اللي قلته. بس أنا حكيت وما في نقاش. بتنسي كل شي قال. من هلأ ورايح ما رح تحكي كلمة عن جامكي. وما رح تذكري اسم هديك البنت على لسانك، ولا تحاولي تدوري عليها وبتعتبريها مو موجودة. أنا رحت لعندها وشفت بعيوني هدول يا مينكا، ويبدو إنها اختارت هداك الطريق وقطعت أشواط كبيرة فيه. وبعد ما دخلت هداك العالم مستحيل ترجع لنا يا مينكا. ووجودها بيناتنا بيعني تدنيس شرف واحترام عيلة جاروديا، وبتجيب العار والعيب على نص بيتنا. لهيك بتنهيلي هاي المسألة بأرضها وبدون رجعة. عم قلك ادفنيها هون وللأبد، فهمتي؟ ماشي، أنا بوعدك إنه رح أنساها. اللي بدك يا رح يصير، ما فيني أقول شي.